ستار، وحق الحسين جا متنا، جا هسه متنا، الله سترنا. باع خطير الولد ضاج. طلع الولد طالع روح. خال العزيز، خال. الواحد شلون ينام؟ ما تقولوا لي. اسمع الشخير. خايف شنو يا ثور؟ يلا والله هسه شلون ننام؟ العب الشخير، لا نمنا. اقول لك ادري دراجة ايراني، شو سوى هسه؟ اقول لك يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد، تشخر هواي، شو السالفة؟ ادري شنو اليوم للصبح ما انام، عم 6 شنو مو ثور خو مو ثور، مدافع هاي مو شخير. تنام، نريد ننام، لا تشخر، نريد ننام. العب جرها جرها اخوي، جرها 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 بعد، جرها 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 بعد، جرها بعد، جرها جرها اخوي، جرها جرها جرها. اي ارمى صلي صلي. اسرائيل، امريكا، فلسطين، مدافع مو شخير، هاي مدافع. بعدك بعد قلبه قلبك. اي انا احرك رجلي، كل ما تحرك رجلي فوق. انت شايف روحك لو لا اخوي؟ ايش قد تشخر؟ بس ارد انام، ارد انام. لا لا، يا هي يا هو الطقة، يا هو طقة، يا هو نريد ننام، كيف بس نريد ننام بأمان وبسلامة. بالوالدة قبل أحد يشخر بعد، روح خلي ننام. إذا شخرت هالمرة أقلب الدنيا. سكت واحد يرجع الثاني. اسمع، بس كم شخير كباس، بس يشخرون، بس ارد انام. مجرد ازعاجات خفيفه وثقيله. احسن شيء اروح انام يم رحمن اخوي، احسن اروح اصعد فوق يم رحمن اخوي انام احسن. هسه واحد يريد ينام يرتاح، عبود يشخر وهذا ميدو نايم يشخر، ادري شنو، عجولة ثيران. راح انام يم رحمن اخوي احسن لي واريح لي، احسن لي واريح لي. والله الحي الغرفة وبأرضي سبلتها بارد، شلون نايمين؟ لا ما تروح انفسهم. شنو؟ شنو؟ لو طال على ذاك احسن. مدفع هذا.